صلى الله عليك يا أبا عبد الله صلى الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد واسمع دعائي إذا دعوتك واسمع ندائي إذا ناديتك فأقبل علي إذا ناجيتك فقد هربت إليك فوقفت بين يديك مستكينا لك متذرعا إليك راجيا لما لديك ثوابي وتعلم ما في نفسي وتخبر حاجتي وتعرف ضميري ولا يخفى عليك أمر منقلبي ومثواب وما أريد أن أبدأ به من منطقي وأتوفى به من طلبتي وأرجو لعاقبتي وقد جرت مقاديرك علي يا سيدي فيما يكون مني إلى آخر أمري من سريرتي وعلانيتي وبيدك لا بيد غيرك زيادتي ونقصي ونفي وذري إلهي إن خرمتني فمن ذا الذي يرزقني وإن خذلتني فمن ذا الذي ينصرني إلهي أعوذ بك من غضبك وحلول سخطك إلهي إن كنت غير مستاهل لرحمتك فأنت أهل أن تجود علي بفضل سعتك إلهي كأني بنفسي واقفة بين يديك وقد أذل حسن توكلي غلبك فقلت ما أنت أهل وتغمدتني بغفرك إلهي إن عفوت فمن أولى منك بذلك وإن كان قد دنا أجلي ولم يدنني منك عملي فقد جعلت الإقرار بالذنب إليك وسيلتي إلهي قد جرت على نفسي في النذر الأرض فلا الغيل إلا تغفر له العيب لم يزل برك علق يا أيام حياتي فلا تغتبر برك عني في مماتي إلهي كيف آيس من حسن نظرك لي بعد مماتي
ما سلام تهلني إلا الجميل في حياتي. إلهي تولى من أمري ما أرتهل وهد علي بفضلك على مذنب قد غمره جهل. إلهي قد سترت علي ذنوبا في الدنيا وأنا أهوج إلى سترها علي منك في الأخرى إذ لم تظهر على أحد من عبادك الصالح. فلا تفضني يوم القيامة على رؤوس الأشهاب. إلهي جودك بسط أملي وعفوك أفضل من عملي. إلهي فسرني بلقائك يوم تقضي في بين عبادك. إلهي اعتذاري إليك اعتذار من لم يستعن عن قبول عذري فاقبل عذري يا أكرم من اعتذر إلي المسيء فاقبل عذري يا أكرم من اعتذر إلي المسيء. إلهي لا ترد حاجتي ولا تخيب تمني ولا تقطع منك رجائي وأملي. إلهي لو أردت هواني لم تهدني ولو أردت فضيحتي لم تغفرني ولو أردت فضيحتي لم تغفرني. أخذتني بذنوبي أخذتك بمغفرتي وإن أدخلتني النار أعلمت أهلها أني أحبك. إلهي إن كان صغر في جنب طاعتك عملي فقد كبر في جنب رجائك عملي. إلهي كيف القلب من عندك بالخيبة مهروما وقد كان وصل ذني بجودك هل تغلبني بالنجاة مروما. إلهي وقد أفليت عمري في شرة السهبك وأبليت شبابي في سكرة التباود منك. إلهي فلم أستيقظ يوم اقتراري بك أركوني إلى سبيل سخطك. إلهي وأنا عبدك وابن عبدك قائم بين يديك متوسل بكرمك إليك. إلهي أنا عبد أتنسل إليك مما كنت أواجهك به من قلة ازدياني من نذرك وأطلب الغفو منك وأطلب الغفو منك إذ العفو نعت لكرمك. إلهي لم يكن لي حول فانتقل به عن معصيتك
إلا في وقت أيغلتني لمحبتك وكما أردت أن أكون أكوز فشكرتك بإدخالي في كرمك ولتطهير قلبي من أوساخ الغفلة ذاك إلهي انظر إلي نظر من ناديته فأجابك واستعملته بمعونتك فأعطاك يا قريبا لا يبعد عن المغترب يا جوادا لا يبخل عمن رجا ثوابا إلهي هب لي قلبا يدنيه منك شوقا إلهي هب لي قلبا يدنيك منك شوقا ولسانا يرفع إليك صدقا ونظرا يقرب منك إلهي إن من تعرف بك غير مجهول ومن لاذ بك غير مخذول ومن أقبلت عليه غير مملوك ومن أقبلت عليه غير مملوك ومن أقبلت عليه غير مملوك إلهي إن من انتج بك لمستنير وإن من اعتصم بك لمستجير وقد لذت بك يا إلهي فلا تخيب ذني من رحمتك ولا تعجبني عن رافتك إلهي أقمني في أهل ولايتك مقام من رجى الزيادة من محبتك إلهي وألهمني ملان بذكرك إلى ذكرك وهمتي في روح مجا أسمائك ومهل قدسك إلهي بك عليك إلا ألهقتني بمهل أهل طاعتك والمثوى الصالح من مرضاتك فإني لا أقدر لنفسي دفاق ولا أملك لها نفاق إلهي أنا عبدك الضيف المذنب ومملوكك المنيب فلا تجعلني ممن صرفت عنه وجهك فلا تجعلني ممن صرفت عنه وجهك وجب سبو أن أفضلك إلهي هب لي كمال الإلقطاع لك ونرى بصار قلوبنا بالضياء نظر عينك حتى تخرج أبصار القلوب وجب النور فتصل إلى معدن العظمة فتسير أرواحنا معلقة بعز قدسك إلهي واجعلني ممن ناديته فأجابك ولا غبته فسعد لجلالك فلا جئته سرا وامل لك جرابا
إلهي لا مسلط على حسن ذني قنوت لياس ولا انقطع جايي من جميل كرمك إلهي إن كانت الخطايا قد أسقطتني لدك فاسمغني بحسن توكلي عليك إلهي أمتن الذنوب من مكارم لطفك فقد نبان اليقين إلى كرم أتفك إلهي إن أنامتن الغفلة عن الاستعداد للقائك فقد نبهتن المعرفة بكرم آلائك إلهي إن دعاني إلى النار عظيم عقابك فقد دعاني إلى الجنة جزيل ثوابك إلهي فلك أسأل وإليك أبتهل وأرغب وأسألك أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تجعلني ممن يديم ذكرك ولا ينغض عهدك ولا يغفل عن شكرك ولا يستخف بأمرك إلهي بلغني بنور عزك الأبهج فأكون لك عارفا وأن سواك منعرفا ومنك خائفا مراقبا يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال يا ذا الجلال يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله على محمد رسوله وآل الطاهرين وسلم تسليما كثيرا صلى الله عليك يا أبا عبد الله صلى الله عليك يا أبا عبد الله.